عليكم السلام. السنيون صنعوا أو خلقوا لهم شيطانا على مزاجهم. الشيطان ده دمه خفيف في أكثر الأحيان، ويجعلوه يتداخل مع الناس في كل حاجة. يعني يذكرونه، يعني يجعلونه مذكورا، يعني بدل أن يذكروا اسم الله لا، هو يذكرون الشيطان في كل الأحوال. وده طبعا يدل على أنهم أولياء الشياطين، إن جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. من ضمن الحاجات الفكاهية ان الشيطان بيضرط، بيقول لك يعني صور مختلفة عن ابي هريرة ان رسول الله بزعمهم قال: اذا نودي للصلاة ادبر الشيطان وله ضراط حتى لا يسمع التأذين، فاذا قضي النداء اقبل، حتى اذا ثوب بالصلاة ادبر، حتى اذا قضى التثويب اقبل. يعني اهم شيء ان هو جاي يروح يضرط ويطلع يجري وبعدين يرجع تاني الى اخره. الموضوع ده طبعا اللي كتب هذا الموضوع يعني راجل جاهل، لان بيتهيأله ان هو الاذان في المكان بتاعه بس، وان يعني وقت المغرب مثلا في ده بس. لا يعرفون ان طبعا طبقا لان الارض يعني كرويه وتدور حول نفسها، فكما قال سبحانه وتعالى: وجوه الليل في النهار وجوه النهار في الليل. فاذا المغرب اللي هو في الرياض بيكون بعديه مغرب في ناحيه الشرق، ويكون قبليه مغرب ناحيه الغرب. يعني المغرب بيكون موجود في كل اوقات، يعني في اوقات مختلفه في الكره الارضيه، وكذلك العشاء وكذلك الفجر الى اخره. يعني معنى كده ان شوشو اللي هو الشيطان اللي اخترعوه هيقعد طول النهار يضرط من يعني عشان خاطر يفوت على الاذان اللي موجود في الرياض وفي القصيم وفي الكويت وفي القاهره وفي مراكش وفي الاسكيمو. ده معناه ان هو هيدنه طول النهار شغال ضراط. طيب يعني طبعا يعني هذا كله يعني غيب، لكن هم يقتحمون الغيب الذي لا يعلمه محمد عليه الصلاة والسلام، ويتحدثون عن الشيطان وينسبون ذلك للنبي، ويجعلون ضراط الشيطان من ضمن المهمات الأساسية بتاعته. المضحك بقى ان هم مش بيكتفوا بكده، يعني هم بيقول لك من ضمن الأحاديث المعارضة لهذا يعني برضو عن الشيطان اللي هم اخترعوه، انه يقول لك: كل بني آدم يطعن الشيطان في جنبه بأصبعه حين يولد، غير عيسى بن مريم ذهب يطعن فطعن في الحجاب. والصيغة الثانية الحديث: ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان حين يولد فيستهل صارخا من مس الشيطان غير مريم وابنها. يعني هم بيفسروا ان العيل اول ما ينزل بيصرخ يقول لك اصل الشيطان راح جاي وغزه. طبعا معروف ان هو الطفل اول ما بيولد يعني يستعمل التنفس بان هو يعني يصرخ، وهو الصراخ بتاعه هو بيكون طريقته للاتصال بالعالم الخارجي في شهور الاولى وما بعدها يعني. لكن هو الجهل والاقتحام في علم الغيب. لكن هو احنا عندنا هنا حاجة مضحكة قوي، يعني اذا كان الشيطان قاعد طول النهار يضرط بيلف البلاد يا صبي على رأي الحديث الصحيح بتاع عبد الحليم حافظ، بيلف الدنيا كلها يضرط، طب هيلاقي وقت ايه يقعد مع اي واحدة بتولد عشان خاطر اول ما العيل يتولد يروح جاي نغزه يقوم العيل يقول واء واء؟ ده يدل على ان احنا بنتعامل مع ناس لا يعقلون ولا يفهمون ولا يدركون. يقول سبحانه وتعالى: أم تحسبوا أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. هذا ينطبق على البخاري وكل أئمة السنة ومن يؤمن بهم. أحبتي، لا تنسوا الاشتراك في قناة أهل القرآن، وأن تعملوا شير ولايك على هذه الفيديوهات لكي تصل إلى أبعد مدى ممكن في الإنترنت. وأقول لكم أن كل أسئلتكم قد سبقت الإجابة عليها في آلاف من الكتب والمقالات والأبحاث والفتاوى في موقعنا أهل القرآن. عليكم السلام.